بنات عم بيسبحوا، شو جابك؟ شو عملنا؟ شو بسيطة؟ بسيطة بسيطة عشان هناك حلفني بالغالي، بس بسيطة عشان سوريا. عرفت سوريا. كله علي، حل عني، حل عني. إذا أنا بلا شخصية، أنا بلا شخصية. اختلف العالم. إذا على الكاميرا، على الكاميرا، أنا بلا شخصية. أنا عن جد عم بحس إنه جد تحكيها من قلبه. واعترف، روح على حشرة تعال. احنا اتفقنا انه شو، انه نلعب زي سباق game يعني بالبسين تحت، واللي بيفوز خلص، انه اللي بيخسر راح يقول شو بده يقول، انه انا ضعيف وانا وانا، انه حكي يعني، حكي انه هيك، انه غريب شوي جريء. وكنت قد الكلمه يعني. هلا فرقت بيني وبين سعد شوي، انه سبقني شوي وحكيت هذا الحكي. هلا بلشت شوي انه صارت استفزاز الشغله، بدا عدنان وانت الوالي بالوكاله عامل حالك انت لا انت والي بلا وكاله وما بعرف شو، عمزح واضحك كذا، شوي شوي صار يفلت حكي منه، شوي شوي صار يطلع حكي يجيبه على مزح. طبعا ما حبيت هاي الشغله، بقول له عدنان خلص okay، يعني انه خلص انه ننهي الموضوع بدون اي مشاكل ولا شيء. اذا انت ولد، اذا انت ولد بقول اسمع، بحكي لك ما تتفلسف، ما تتفلسف، okay؟ عم نلعب عديد زي الكبار، انا مش بلعب مع الكبار. دلينا نلعب زي الكبار. لا يا حبيبي، حبيبي انا اكتشفت انا بلعب مع اولاد صغار، okay؟ okay؟ انت اللي فشرت وانت فشرت، okay؟ وانتوا التنين مش عاجبكم هاي الدقه. شوف اسمع، ولا اسمع حبيبي، مش سائل لا بعمر ولا بشي. هايني حبيبي قدام، احكي لك تو يا حبيبي. عرفت هلا انا من الولد. عرفت؟ يا سعد سعد سعد، طب okay شو عم تحكي؟ اسمع هقول لك ليه. اسمع، تحكيش زي هيك. سعد سعد سعد، انت فاهم منيح وانت فاهم منيح، okay؟ وانت عارف منيح شو انا عم بحكي، okay؟ ما بديش اسمع شو بتحكي. اسمعني شو عم بقول لك، اسمعني مثل ما انا عم اسمعك شو عم بقول لك. احنا جبناك لهون بنروح معك عم نستفزك، اذا انت مثل اولاد صغار وبتقعد تزعل ومدري شو تعمل لي قصص، احنا مو اولاد صغار. يا حبيبي بقول لك عدنان حبيبي، حممت حبيبي. عدنان بحكي لك بتحترم حالك، وانا بعرف تمنيحهم شو كنت بتلخم قاعد، okay؟ okay ايه؟ بلخم بوشك ولا بوجهي ولا بظهري، وانتوا عارفين مخي، ما بحبش حدا. لا لا قال لي عم لخم بوشك ولا بظهرك؟ ما بيهمني. لما اكون لخم ما اقول لك لخم بظهري ولا تلخم بوجهي، شفت؟ هيك انت بتقبلها، انت بتقبلها على حالك هيك؟ انا ما لخم بظهري، انا ما بلخم. okay؟ انا كل اما تيجي اقول لك ليه؟ لانه انا ايدي طويله. عدنان ضلوا يحكي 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 لما انا رفزت عن جد يعني، وبس انه touch صغير وطلعنا وعادي حبايب، بعد 5 دقائق رقنا. انت والله بتفكر انا بحكي لك شغله، احنا كنا عم نستفزك يا محمد. لا يا حبيبي، عشان نشوفك كيف بتاخذ. اقول لك شغله، تعال. بس انت اثبتت انه روح اخلاق رياضيه. ما بقول لك مان، بدون حكي وهذا. اسمع شو حبيبي، شو قاعدين نلعب؟ okay لعبنا اللعبه، شو اتفقنا؟ لبن لبن. اتفقنا شغله، اتفقنا انه اللي بيخسر شو بده يحكي، شو انا ضعيف شخصيه وانا ضعيف وانا هيك، انه هيك انه شيء جريء، عرفت؟ جريء وكلمه زلمه. okay وانت بتعرفني، انا بتعرفني يعني مخي قديش تنح okay؟ لا يا محمد انت no way no way، اسمعوا no way no way no way على الحق كله هذا كيف بدخلش راسي. قلت okay عادي بنلعب عادي، لعبنا okay وفازني بعرفش بنص متر، okay وصارت اللعبه وكل شيء. بالاخر صارت ولدنه منك ومنه، قول انك مش صار شو، وانت انت بلشت لك عامل لي حالك قدام الصبايا، ايوه عامل لي حالك زقرت بالاكاديمي، وبلشت شو على مزح، وايوه مفكر انو الوالي لا من اليوم مش عارف شو، بدت شوي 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 شوي، وانا بضحك بضحك بضحك. هلا حقي حقي، اسمعني انا بحكي منطق حبيبي، حبيبي انا عمري ما كنت ظالم حدا، حقي انا، حقي لما انا خلص شيء مش عاجبني بقول قلت لكم خلص خلص هيك، خلص خلص خلصت اللعبه، خلص هيك دلعناكم شوي، راح الموضوع، انتهى الموضوع. انت ضغطك تزيد، ضغطك تزيد، بعدين مد الايد، مد الايد، عم نمزح، okay okay عادي عم نمزح كل شيء، ومش عارف شو، عادي عادي عم نلعب كل شيء عم نلعب. لك شيء، مدت ايدك، لك شيء. انا لو اما انا لو ما عم بمزح، لو ما عم بمزح ما بمد ايدي، لو ما بعتبرها ما بمزح ما بمد ايدي. وانا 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 وانا.